وسهلا فيك سيدي. أهلين وسهلا. تفضلوا. انتو خليكن هون. روح لهونيك وانت وقف هون. انتو فوتوا على المطبخ. تأمر معلم. أهلا وسهلا. أهلين. أهلين فيك. أهلين مراد. شرفوا. بابا، بابا. عبد الحي، شو عم تعمل؟ نزلوا الأسلحة. معلم. ميماتي، قلت لك نزلوا. انت كمان نزلوا عبد الحي. يا بتروح معي هي المرة او بيموتوا الكل. بعدوا عن طريقي، بعدوا عن طريقي. كاظم روح من هون. ميماتي، حاول اشوف. اوعكن حدا يقوص عبد الحي. عمران، اطلب الاسعاف وقول لتركي جهز الوضع. الو سيد تركي. وقف، شو عم تسوي؟ إذا حدا بيتحرك بقتل البنت. ها، نزلوا سلاحكم، نزلوا سلاح، نزلوه. بعدوا من هون ولا بعدوا. عبد الحي شبك؟ عبد الحي وقف. شو عم تعمل ولا؟ عبد الحي، عبد الحي، بسرعة كاظم. حاضر معلم. بسرعة كاظم، الحقه.